بتعرفوني وقت بصير معي شي بالحياة لا برد ولا بحكي ولا بعمل شي، بنزل بسبح. والله بيهر لك وراء كل حدا جرب يأذيك، بالأخص بالظهر. الله له حكمة هالحياة. بالأخص الشخصية العامة بطلع عليه مليون خبرية وما في يقعد يجاوب واحد واحد. فتروك الخبرية، دام انت بتعرف حالك، بتعرف انت شو عملت مع الناس ومين داعم ومع مين موقف ومين، كثير قصص حلوة. وقف وتفرج عليهم، ربك حيبين لك كل شي. فأنا زلمة مبسوط. حكمة اليوم الأخيرة يعتبرني لما حدا يعني يغدرك كرمال أي شي بالحياة هو مفكر إنه حيكون مبسوط فيه، لا تعمل ردة فعل، لا تحقد ولا تحسد ولا تعمل شي، التهي بشغلك وبأمورك شو ما كنت بتشتغل. حتصير قصص حلوة تفاجئك، لأنه الله بيحب الناس اللي مثلنا اللي ما بتأذي.